حياتي. بلبنان كل العالم حدك، شو ما تعوز دق عباب الجارة. أهلا برنا. في مجال استعير خبز من عندك؟ أكيد أنا اللي عندي خبز، عندي أبيض، عندي أسمر، عندي باجيت، عندي عالتنورة، عندي شوفان. تفضل تفضل. بكرة رح تكبر وتشوف إنه وين ما تكون بلبنان دايما في لبناني حدك. بنك بيبلوس، حدك تفائل بالحياة.